أهلا وسهلا بكم في محاضرة جديدة من محاضرات سلسلة تعلم فيديوهات السبورة البيضاء الوايت بورد أنيميشن باستخدام برنامج دودلي. والنهاردة هنتكلم مع بعض عن حاجات مهمة في برنامج دودلي. يا ترى هنتكلم عن إيه؟ هنعرف مع بعض النهاردة إزاي نضيف الصورة، وإزاي نعمل حركات على الصورة ونضبط إعدادات الصورة، وإزاي بنتحكم في وقت أو توقيت الرسم. وهنحاول في فيديو النهارده ما نطولش عليكم بحيث مدة الفيديو ما تعديش 8 دقايق، عشان في ناس كتير طلبت ان الفيديو ما تكونش مدته طويلة. طبعا دي الواجهة العامة للبرنامج شرحناها في المحاضرة اللي فاتت. تعالوا نضغط على Create New Video. زي ما احنا قلنا طبعا هتختار هنا نوع الستايل اللي انت هتشتغل عليه، فاحنا هنختار الوايت بورد. هنا هنكتب عنوان المشروع بتاعنا وليكن هنسميه الوايت بورد. نرجع هنا بقى للريزوليوشن. زي ما احنا قلنا هنختار ريزوليوشن حسب المنصة اللي انت هتعمل عليها الشغل بتاعك، فاحنا هننشر على اليوتيوب فهنختار 1080p وهنضغط على كرييت. دي بقى كده الواجهة اللي احنا هنبدأ نشتغل عليها، وهنضيف عليها كل الحاجات اللي احنا محتاجين نعملها في كل مشهد من مشاهد فيديوهات الوايت بورد انيميشن. طبعا بيحمل البرنامج كده خلاص، هو حمل معانا. زي ما احنا قلنا طبعا اول ايقونه عندك فوق اللي هي السينز اللي هي المشاهد الجاهزه، هنا الكاركتر الشخصيات، وهنا البروبس اللي هي الصور التوضيحيه، وهنا الخطوط بتاعه اللغه العربيه، وهنا المقاطع الصوتيه او الساوند افكت، وزي ما احنا قلنا هنا الماركت بليس اللي احنا ممكن نشتري اي حاجه من داخل البرنامج. تعالوا نضغط مع بعض كده، وهنتكلم النهارده على ازاي نضيف المشاهد او الكاركترز او الصور التوضيحيه. زي ما احنا قلنا هنا دي هنا السيمز المشاهد، هنضغط على الكاتيجوريز. هتلاقي عندك هنا الاول والماي لايبراري وشرحناها المره اللي فاتت، فهنضغط على اول وهنبدا بالسكرول كده وننزل ندور على المشاهد اللي احنا محتاجينها. لو عايز حضرتك تعرض المشاهد بالالوان زي ما احنا قلنا هنضغط على دودلي ريمبو، بدل ما هي اوف هنخليها اون. اصبحت المشاهد عندك ملونه اهي. تبدا تستعرض المشاهد اللي انت محتاجها وتختار المشهد اللي يناسب المشروع بتاعك. نبدا ندور كده على المشاهد المناسبه. دي كلها عبارة عن مشاهد عرضناها بالألوان اهي. ممكن ناخد مشهد زي ده، إما دبل كليك أو تسحب وتسيبه في منطقة العمل هنا. هتلاقيه أصبح ظاهر عندك في المكان ده، وفي نفس الوقت نزل في التايم لاين اللي تحت. طبعا هنا المشهد اللي قدامنا فيه أكتر من حاجة، في شخص بيترسم، في اللي هو الأنتريه، في الأباجورات، في الشباك، في اللي هي اللوحة ديت والزرع ده كله ايه. طبعا كل من دول يعتبر رسمة داخل المشهد عامة. تمام كده؟ طيب تعالوا نضغط على ايه هنا لو احنا محتاجين طبعا نعمل بريفيو ونشوف المشهد ده وقت الرسم بتاعه قد ايه. ممكن نضغط في المكان ده كده، ده بيعمل لك بريفيو بملء الشاشة. تمام كده؟ طبعا هنا بيمسح وبعد كده يبدأ يرسم. قلنا لو احنا محتاجين نوقف الخاصة دي هنوقفها من اعدادات الصورة. تمام كده؟ هنا تقريبا بياخد 45 ثانية علشان يرسم المشهد زي ده. طب احنا ممكن نتحكم في كل رسمة من دول ونديها التوقيت المحدد حسب بعد كده التعليق الصوتي الموجود عندك في المشروع بتاعك. تمام كده، هو كده خلص رسم المشهد. هنعمل كلوز. طب احنا ممكن نعمل بريفيو برضو من هنا، شو بريفيو. تمام كده؟ طيب تعالوا بقى نتحكم في الاعدادات بتاعه الرسمه دي. طبعا قلنا هنا في عندك حاجه اسمها سيتنجز، ده هتكون اعدادات للمشروع كله، وهنا عندك السيتنجز ده اعدادات للمشهد ده. فتعالوا نظبط الاعدادات العامه للمشروع بتاعنا. هنيجي هنا لسمارت مود وهنختار اوف. بدل ما هو بيمسح وبعد كده يبدا يرسم، لا هو هيرسم مباشره. ممكن نغير شكل الايد اللي بترسم، وليكن مثلا ممكن نختار مثلا ايد زي دي مثلا اهي. غيرناها خلاص، واقول له ايه، واقول له ابلاي. تمام. طيب احنا ممكن نتحكم في وقت الرسم، قلنا عن طريق السحب والافلات. تيجي هنا في اخر المشهد كده اهو، لما بتغير شكل الماوس عندك وتروح ايه ساحب دراج جهة الايه، جهة اليسار، هتلاقي الوقت بتاع الرسم بايه بيقل اهو. تمام كده. طب تعالوا كده نعمل بريفيو. بص كده اهو بدأ بيرسم بسرعة. مفيش الجزء اللي هو بيمسح وبعد كده بيبدأ يرسم، لا هو أصبح، لأن احنا وقفنا خلاص النظام ده.
وبدأ يرسم المشهد. هنا 24 ثانية، كان الأول 45 ثانية. تمام كده؟ يبقى أول حاجة احنا ممكن نقلل وقت الرسم عن طريق السحب والإفلات جهة الإيه؟ اليسار. طب هل أنا ممكن أتحكم في توقيت الرسم بدل السحب والإفلات جهة اليسار ممكن بطريقة تانية؟ ممكن. بص كده عندك هنا على اليمين في حاجة اسمها اللايرز أهي. ابدأ هنا عن طريق السحب والإفلات، هتلاحظ كل رسمة داخل المشهد بتاعك عبارة عن لايرز، طبقة. في الطبقة الأولى أهو راسم لك اللي هي الخلفية اللي هي باللون الأخضر اللي هي الحيطان. بعد كده اللير التانية اللي هي تقريبا الأرضية دي. بعد كده اللير التالتة اللي هي الستار اللي ورا. اللير الرابعة اللي هي الرسمة دي الشباك ده. بعد كده المكتب. بعد كده الأباجورة. بعد كده الزرعة ذات نفسها مشهد. الأباجورة التانية أهي والزرعة بتاعتها. بعد كده كرسي الأنتريه والحاجات دي كلها. بعد كده رسمة الراجل. بعد كده رسمة الترابيزة اللي قدامه. بعد كده اللي هي الوردة اللي موجودة على الترابيزة، وهكذا. كل واحدة من دول تعتبر لير لوحدها. هتلاحظ حاجة هنا، بص كده معايا أهو. لو جبناهم من الأول هنا بيقول لك ديلاي. قلنا ديلاي اللي هو الوقت اللي هو قبل ما يبدأ في الرسمة بينتظره. هنا مخلينها 0. ممكن نزود. تعالوا كده نزود كده ونشوف الإعدادات بتاعتها هتكون عاملة إزاي. بص كده أنا خليتها وليكن عشان بس تبقى واضحة بالنسبة لك. طبعا هي الأفضل هنخليها 0، لكن هنا هنخليها مثلا وليكن 2 ثانية. هو وقت الرسم بتاعت المشهد ده 1.6 سكند. احنا ممكن نقللها نخليها مثلا ايه 6 او نخليها مثلا ايه 1.1. تمام. وممكن تيجي عليها تروح دبل كليك وتكتب الرقم اللي انت محتاجه. نيجي مثلا للمشهد التاني. ممكن بص كده هنزود اهو. بص كده معايا اهو خليتها 1 وهنقلل دي. تمام. نيجي للمشهد اللي بعد كده هنزود دي مثلا اللي هي الستارة دي. هنخليها مثلا 2 أو 1.5 وهنقلل دي. وتعالى كده نشوف تأثير الحاجات دي. هضغط سيف اهو واقول له بريفيو. نبص كده معايا اهو. طبعا انا بحب اعمل بريفيو بملء الشاشة افضل. احنا ممكن نعمل هنا ايقاف وابدأ اسحب وابدأ من الاول تاني اهو. انا عايزك بس تاخد الوقت. لاحظ كده بينتظر ثواني وبعد كده يبدأ يرسم اهو. انتظر هيبدأ يرسم الارضية. انتظر هيبدأ يرسم الايه الستارة وهكذا. بعد كده بيرسم كله على طول. تمام. طيب ولاحظ الوقت هنا بقى كام 27 ثانية لان طبعا احنا زودنا الوقت اللي هو بياخده قبل ما بيبدأ الرسم. تمام كده. هنرجع دي هنخليها ايه 0 تاني افضل او نص اهي. خليناها دي 0. تمام كده. طيب انت هنا بقى لو انت محتاج المشهد ده بدل ما كله بيترسم انت محتاج اول ما يبدأ المشهد تكون مثلا الحيطة والشباك الموجود عليها والستارة والحاجات دي كلها موجودة ما عدا بس هيرسم الراجل مثلا والترابيزة اللي قدامه. يبقى هنيجي على كل ده هنخلي وقت الرسم هنخليه ايه 0. خد بالك هنا اهو هنخلي ده ايه 0 اهو. طبعا هننزل على كل طبقة موجودة هنخليها هنا ايه 0 اهي. تمام. المكتب هنخليها ايه 0 اهي برضو. طبعا احنا اخترنا مشهد فيه رسومات كتيرة بس عشان نبقى عارفين احنا بنعمل ايه بالظبط. عايزك بس تاخد بالك من الاختلاف اللي هيحصل. طبعا محاضرة النهاردة دي محاضرة مهمة لان بناء عليها انت تبدأ. خد بالك لما انت بتقلل الوقت هنا ايه تحس ان هو ايه بيعمل سحب وفلات جهة اليسار. الراجل ده هنسيبه زي ما هو كده. وخد بالك عشان هنعمل حاجة كويسة جدا دلوقتي هنعدل في انهي يرسم من الاول. خلاص كده اهو. تقريبا كده عملنا كل اللير. تعالوا كده نعمل بريفيو سيف ونقول له بريفيو. كل موجود يدوب رسم الايه رسم الراجل. بس خد بالك من حاجة. هو لما رسم الراجل بعد كده ظهر عندنا حاجتين بعده. احنا عايزين المشهد كله يظهر كامل وبعد كده اخر حاجة يرسمها الراجل. تمام كده. هنعملها ازاي؟ هنعيد ترتيب الطبقات. بص كده معايا هنا ركز. بص الطبقة الاولى اهي
ده الجدار، بعد كده الأرضية، بعد كده الستارة، بعد كده الشباك ده، بعد كده المكتب، بعد كده الأباجورات بالزرع اللي فيها، الأباجورة التانية بالزرع اللي فيها، والحاجات دي كلها. احنا عايزين بقى كل اللي هو جاي بعد رسمة الراجل ده هنطلعه فوق. بص كده معايا اهو، دي اللي بعد رسمة الراجل اهو، الترابيزة دي هنسحبها كده، بص كده، وهنوديها فين؟ بص كده اهو، سحب وإفلات، وهنعيد ترتيبها. أهم حاجة أنا عايزها بقى بعد الإيه؟ قبل الراجل مباشرة في المكان ده كده أهي. تمام؟ بعد كده هنجيب الأباجورة دي أهي، وهنطلعها فوق أو في أي مكان يعني، بس إحنا هنخليها بنفس الإيه؟ هنحافظ على نفس الترتيب بتاعها في المكان ده كده. بعد كده هنجيب اللي هي المشهد اللي بعد كده، وهنخليها بعد الأباجورة دي كده أهو. تمام؟ بعد كده آخر حاجة أهي، وهنطلعها فوق رسمة الراجل ده أهو. تمام كده؟ بس عشان يبقى المشهد واضح، تعالوا كده نزود وقت الرسمة بتاعة الراجل ده، وليكن هنخليه بص كده 7 أو 8 ثواني. وتعالوا نعمل بريفيو. بص كده معايا، شوف المشهد كله ظهر كامل، وبدأ يحصل ايه هنا؟ بيرسم في الراجل اللي هو آخر حاجة موجودة عندك في المشهد. تمام كده؟ طيب يبقى احنا اتعرفنا في المشهد ده ازاي نعيد ترتيب الطبقات، ازاي نتحكم في وقت الرسم، وطبعا الوقت ده بعد كده هنظبطه مع التعليق الصوتي والموسيقى الموجودة في المشروع بتاعك. طب لو جينا هنا مثلا على الراجل ده اهو الموجود في المشهد، خد بالك لما تضغط عليه بيظهر عندك بعض العلامات الموجودة فوق، علامة القلم لو انت عايز تعدل بقى في المشهد بتاع الراجل بالظبط. هنا عاوز تعمل له، بص كده، لو ضغطنا على الفليب اللي هو هيعكس، بدل ما هو باصص جهة اليمين، بص كده معايا، بص جهة الايه؟ اليسار. هنا لو انت عايز تجيبه امام الرسم اللي هو برينج فورورد، او تخليه بيظهر خلف صورة معينة سند باك وورد. وهنا طبعا لو عايز تلغي الراجل ده من المشهد، يعني انت ممكن تجيب مشهد معين وتلغي منه صورة معينة او رسمة معينة. تمام كده؟ طب احنا كده عملنا فليب للراجل ده. تعالوا كده نضغط على علامة القلم ونشوف ايه اللي موجود فيها جوه. هنا جاب لك بقى الراجل. هنا طبعا في حاجات هنا لو انت عايز تخلي الخلفية لون تاني غير اللون الابيض، ممكن تقدر تتحكم فيها بلاك او ترانسبيرنت. تمام. هنا طبعا انت هنا ممكن تتحكم في طريقة الرسم درو او الفيد اللي هو يظهر لك اللي هو ايه؟ ظهور بعد اخفاء. وممكن طبعا بعد كده حاجة اسمها ريفيل باس اللي هو طريقة الرسمة، وهناخدها دي في محاضرة. طب لو جينا هنا ضغطنا على الاعدادات، هنا settings اضغط عليها كده بالنسبة للراجل. هنا طبعا دي الدايمنشن بتاعته مش هنلعب فيها عادي خالص. هنا بقى لو احنا قلنا الفليب اللي هو الانعكاس اللي هو خدها الافق هنا. تمام، في افق طبعا فقط. في حاجة تانية بعد كده الكالر، انت ممكن تغير في اللون بتاع الرسمة. لو احنا مثلا ممكن نخليها باللون ده مثلا. تمام كده، لو طبقنا كده خد بالك منها ايه اللي بيحصل. بص هنا اهو، غير اللون بتاع الراجل وخلى طبعا الحدود بتاعته. لو انت عايز تغير بقى اللي جوه الحدود، تعالوا كده نشوف هنغيرها ازاي. هنضغط على هنا السيتنجز بتاعه الرسمه نفسها. لو انت عايز تغير بقى الالوان جوه اللي هو تعبئه الشكل، هتضغط على انفيرت، هتخليها ايه؟ اون. وتعالوا كده نجرب. بص كده هنا ايه اللي حصل. بريفيو، خلى اللون اللي هو اللي احنا اخترناه اهو بينك في الرسمه. بعد كده هيبدأ غير الرسمة اللي جوه وخلى لونها ايه؟ مختلف. تمام. طب لو عايزين نرجع تاني كده، هضغط تاني على الاعدادات. في حاجة هنا بقى اسمها ايه؟ بص كده معايا هنا اهو، opacity اللي هي الشفافية. لو احنا هنا 100%، عايزين وليكن نخليها وليكن 50%. وتعالى نقول له كده ابلاي، وناخد بالنا ايه اللي حصل بالنسبة للرسمة. تحس ان هي بهتت شوية. ولو عايز انت تخلي الصورة باهتة اكتر، نبدأ نقلل النسبة، بدل ما هي 50% نخليها 20 و10 او 30%. تمام كده؟ تمام كده. طيب لو عايزين نضيف مشهد تاني، هروح ضاغطين على علامة البلس هنا اهو. طبعا احنا ممكن نستخدم الخاصية اللي احنا قلنا عليها، انك انت تعمل زي لوجو كده او صفحة بالخلفية معينة تبدأ ترسم عليها. ازاي؟ جينا في خلفية زي دي كده اهو،
نبدأ نضيف مثلا وليكن صورة من خارج البرنامج. اضغط على بروبس هنا وعلامة البلس دي، وليكن هنختار الصورة دي واقول له هنا ايه كونتينيو، هيجيبها لك في المكان ده. عايزين بقى نخلي واحنا بنرسم على الشاشة البيضاء دي هنخلي دي خلفية. هنضغط على الاعدادات وهنيجي هنا على الاوباسيتي اللي هي الشفافية ونخليها بص كده مثلا وليكن 10%. قول له ابلاي. بص كده طبعا بقت ايه هنا الكتابة باهتة خالص، ونبدأ نكبرها وبعد كده تبدأ ترسم عليها. تمام. هتقولي طب احنا محتاجين نخليها في الخلفية، عادي جدا. هقول له هنا ايه لو انت ضغطت عليها كده هو ايه بعتها لك في الخلفية. هتيجي بقى انت تدخل عليها شخصيات تانية، مثلا لو جبنا حاجة من الكاركترز هنا وهنختار هنا الكاتيجوريز وهنقوله مثلا البيزنس اللي هي الشخصيات اللي هي زي الأعمال أو رجال الأعمال، وليكن هناخد شخصية زي دي وتسحبها في المكان ده. احنا مش عايزينها طبعا ريبليس، هقول له هنا ايه يس، حطها لك في نفس المكان ده وتبدأ انت ايه تكبرها وتتحكم في وقت الرسمة بتاعتها. طب تعالوا كده نعمل بريفيو. طبعا هعمل لك بريفيو من البداية. بص كده معايا ايه اللي حصل اهو. رسم الراجل. شوف بقى المشهد التاني. خلاص عمل لك الخلفية اهو وبدأ يرسم عليها الراجل. يبقى انت كأنك عملت شغل او خلفية معينة للشغل بتاعك. طبعا لو انت عايز ما ياخدش وقت بالنسبة للخلفية دي هتيجي عليها اهو وهتظبط بدل ما هي ديوريشن 3 لا احنا هنخليها كام. بص كده قلنا 0. تعالوا كده نجرب بريفيو تاني اهو. بص كده معايا. انت ممكن تسرع هنا البريفيو وتضغط هنا وتقدم الرسم عادي خالص اهي. بص ظهرت لك على طول الخلفية وبدأ يرسم في الراجل ده. تمام كده. طبعا هو شغل الوايت بورد انيميشن وخاصة في برنامج دودلي تفاصيله كتيرة جدا. عشان ما اطولش عليك في الفيديو احنا كده يبقى هنقف لحد هنا، وان شاء الله في المحاضرة الجاية برضو هنكمل محاضرة تانية على ازاي نعدل على الصور ونضيف الشخصيات والحاجات دي ايه كلها. وفي نهاية الفيديو إذا عجبك الفيديو ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.